السلام عليكم، معكم هيثم حسن، وده أول فيديو ليا هتكلم فيه عن أنبوكسنج الكاميرا كانون 750 دي. الكاميرا دي مميزة جدا لكل الناس اللي هي لو حابة تستخدم أو في بداية اليوتيوب وعايزة تعمل فيديو أو عايزة تصور صور بشكل كويس. فالكاميرا كانون 750 دي هي إلى حد ما كاميرا كويسة جدا. طب احنا هنعمل أنبوكسنج النهاردة للكاميرا وهتكلم عن مواصفاتها بس بشكل سريع، وهقول إن الكاميرا دي هي بتيجي ايه المحتويات اللي بتيجي مع الكرتونة، ولو انت مهتم ان انت تعرف الموضوع. طيب مبدئيا الكاميرا دي في منها كذا فيرجن، وده بيختلف بس في العدسة مش اكتر. ان الفيرجن مثلا يعني العدسة دي اللي هي الكيت فيرجن 3 دي الفيرجن بتاع العدسة. في منها الاس تي ام اللي هو السايلنت تكنولوجي موتور، ودي ممتاز جدا لو انت بتصور فيديو اكتر، لان العدسة ما بتكونش فيها نوع الاهتزاز اللي بيحصل في الاوتو فوكس. طيب احنا بسم الله الرحمن الرحيم هنبدا كده ان احنا نفتح الكاميرا. اول حاجه لما تيجي نفتح الكاميرا هتلاقي الفاوتشر ده من كانون اكاديمي. لو انت عايز تاخد كورس على موقع كانون اكاديمي، الكورس بيكون عباره عن 180 دقيقه. بتقدر تسجل عن طريق الرابط اللي هو موجود في الفاوتشر ده، وبتدخل السيريال نمبر وبتتعرف. الكورس كله بيشمل بيقولك ان انت بتعرف عن مكونات الكاميرا اللي انت بتتكلم عنها والموديل بتاعها، وايضا بتعرف عن سرعه الشاتر والاكسبوجر والايزو واللايتنج والايديتنج. يعني بيديك كورس شامل لو انت حابب انك تستفيد بالفاوتشر ده، فده برضو حاجه مميزه جدا في الاونلاين. تاني حاجه بيجي مع الكاميرا هي الكتالوجات بتاعها او الضمان بتاعها الوارنتي، وبيجي برضو معاها السي دي بتاعها. السي دي ده انك انت بتسطب البرنامج بتاعه على الكمبيوتر بتاعك، وبتقدر ان انت تعمل داونلود للصور عليه. ويعني هنشرحه مع بعض ان شاء الله في المره الجايه. بيجي معاه الكتالوج، والحاجات دي يعني محدش بيقراها اصلا او حد بيستخدمها. طيب هي الكاميرا جات لي من موقع نون، وانا حابب بس ان انا اشكر نون فعلا على سرعه التوصيل في الكاميرا وعلى التزامهم معايا، لان انا كان حاصل معايا دروب في الكاميرا هبقى احكيه بعد كده. بس انا بشكر موقع نون يعني على التوصيل. هو مش سبونسر يعني بمعنى اصح، لكن هو زي ما تقول موقع موجود في دبي ينافس ان شاء الله سوق وجوميا. فيعني حاولوا ان انتوا تخشوا على الموقع وتشوفوا ايه الحاجه اللي موجوده. اول حاجه بتيجي مع الكاميرا هي العدسه. العدسه دي عدسه 1855. يعني بسم الله الرحمن الرحيم، كل الناس اللي عارفه العدسه 1855 هي بتنزل بس يعني ايه، كمع الكاميرا حاجه كده، مش هي دي اللي تعتمد عليها اعتماد كلي يعني في شغلك بمعنى صح. العدسه دي هي الفيرجن 3، وهو ده مش الفيرجن الاس تي ام اللي كنت بقول لكم عليه. الفرق ما بينها وما بين الاس تي ام ان الاس تي ام هو ستابلايزر، وفي سايلنت موتور اللي هو لما تيجي تعمل اوتو فوكس في وضع الفيديو، الاوتو فوكس مش المانوال، بتسمع الصوت بتاع الزوم موجود في الفيديو. هنبقى نشرحه مع بعض. هي العدسه زي ما انتم شايفين اهي، هي دي 1855. هنشوف هيركب ازاي معاه. طيب بيجي كابل الباور، وبرضه بيجي الحامل لو انت عايز تعلق على الرقبة معك في الكاميرا، برضه ده بيجي معاه. وبيجي كابل اليو اس بي ده لو بتوصل الكاميرا على الكمبيوتر عشان خاطر ان انت تنزل المحتويات اللي انت صورتها. برضه بيجي الشاحن بتاع الكاميرا، يعني زي كل حاجة زي ما احنا شايفين كده. الشاحن بيجي شاحن الكانون، وبيجي معاها البطارية بتاعتها ممكن تعمل معاك في حدود 2000 صورة اصلا يعني، وانت بشكل عام كلها. البطارية دي 1040 امبير، يعني تقريبا بتاخد لها بتاع ساعتين مثلا على الشحن. نيجي بقى للاهم حاجة يعني اللي هو ايه، البودي بتاع الكاميرا. البودي بيجي ما شاء الله، بسم الله، زي ما احنا شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. البودي بتاع الكاميرا كده زي ما احنا شايفين، هو سلس جدا في المسك، يعني مريح جدا ما شاء الله. وفي زي ما تقول ايه، الطبقة الجلد دي هي كانون معظم الكاميرات بتاعتها هي بتكون بالطريقة دي. طبعا انا احب ان انا يعني اكلمكم برضو ان الكاميرا هي بتيجي ب 24 ميجا بكسل، ودي درجة النقاء بتاعتها او في الجودة بتاعت الصور 24 ميجا بكسل. بتيجي باوتو فوكس 19 نقطة، وده ممتازة جدا عوضا عن موديلات تانية قبل كده كانت بتيجي بتسعة فوكس، 9 نقط في الفوكس. ودي هتعرفها وانت بتصور محتوى الفيديو. يعني لو انت بتصور الفيديو بشكل عام على اليوتيوب او على اي فيديو ليك بشكل عام،
هتلاحظ الموضوع ده. هقول لكم ايه العدسه اللي تقدر برضو تستخدمها زي العدسه ال50 مللي، برضو هتكلم عنها بشكل كبير. طيب الكاميرا زي ما احنا شايفين هي بتيجي بفليب سكرين. التاتش سكرين بتاعها بيجي 360 درجة، بيتلف بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. تمام. تاتش سكرين هتكلم يعني في فيديو جاي ان شاء الله عن زي ما احنا شايفين، بس الشاتر ما بوجههوش للضوء بشكل عام. هنتكلم عنه في فيديوهات جايه، هنشرح خصائص الكاميرا بشكل كبير طيب هقول لكم ايه هي مميزات الكاميرا ان شاء الله في فيديوهات جايه. هشرح ايه خصائص الكاميرا دي وايه اللي بيميزها عن كاميرات تانية، وفي نفس الوقت برضو هنقول ايه المزايا وايه العيوب بتاعتها. اتمنى يكون الانبوكسنج كده مفيد ليكم. لو اتكلمت بشكل سريع عن الكاميرا كانون 750 دي، ده اللي باذن الله هنصور بيها الفيديو الجاي، وهوريكم درجه النقاء والاعدادات بتاعتها وايه افضل الاعدادات ان انت تصور بيها الفيديو. المحتوى فعلا عجبكم ما تنساش تعمل لايك للقناه وتعمل سبسكرايب برضو للقناه. لايك للفيديو ده، سبسكرايب للقناه، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد باذن الله.